اليوم جبت لكم بتابز، بس هاي ما فيها شي أصير هذا، يعني ما كان أصير ما كان يصير ها. فرجعت لكم بتابز عادية على التاب. فيلا أنا فايت حالي. okay شو جاهزة اثنين. ليك شو اسمه هي. لا خلينا أظهر وبتشوف. حطوا like واشتراك وما تنسوا اليوم نزلت content اسمه محمد مازح Among Us Minecraft Sky War Block. بعتذر هي تابز. نشوف نزلوا من منزلها يحط like شباب. يعني انا بس بدي افرجيكم الالعاب، واذا عندكم سماعات و Among Us و Minecraft نفوز مع بعض. وانتو شو رأيكم عشان نلعب مع بعض؟ يلا مع السلامة، بس بدي لكم هلا وورزان.